عمرك سألت نفسك الإنسان ممكن يروح لحد فين عشان يهرب من القاع؟ هل ممكن يبيع روحه ولا يقف قدام رصاصة بصدر مكشوف عشان بس يثبت إنه يستحق فرصة؟ النهاردة حكايتنا عن الشاب اللي قرر يتحدى القدر بس اكتشف إن تمن الطموح غالي قوي. بطلنا اسمه فرانكلين، شاب طالع من قلب العشوائيات والجريمة بس عينه على النجاح. بيروح دغري لأكبر تاجر مخدرات في المدينة وبيطلب منه يشاركه. التاجر بيبصله باستهزاء، عيل صغير ما بيعرفش حاجة عن أسوه الدنيا دي. بس فرانكلين بيصر، عينيه فيها لمعة طموح تخوف. فالزعيم بيطلع سديري واقي من الرصاص وبيقول له لو راجل اثبت لي. وبنرجع لمشهد البداية، فرانكلين ما بيترددش لحظة، بيقف عينه وبيستعد للموت. يمكن التاجر شاف في فرانكلين نسخة من نفسه وهو شاب، فبيضرب الرصاصة بعيد قاصد يرحمه. المكافأة كيلو كامل من الصنف، بس الزعيم بيحذره تحذير مرعب، لو ما باعش الكيلو ده كله في يوم واحد حياته هتكون التمن. لأي حد مبتدئ دي مهمة مستحيلة، بس فرانكلين مستعد يعمل المستحيل عشان يغير حياته. نرجع لقصتنا. فرانكلين بيجري على بيت خاله عشان يطلب مساعدته، بس الخال أول ما بيسمع إنه كيلو بحاله بيرفض فورا. الكمية دي مستحيل تتباع في يوم وهو مش ناقص وجع دماغ وبيطرده. بس مرات خاله بتكون سامعة كل حاجة. بعدها بشوية وفرانكلين نايم على سريره بيبص للبضاعة بضياعة. الباب بيخبط، بتطلع مرات خاله وبتاخده لمكان سري متأمن حتة حتة. بعد تفتيش دقيق بيدخلوا يقابلوا الزعيمة كرين مرات الخال، بتقدم فرانكلين والتلاتة بيدخلوا أوضة خاصة. بس فجأة ملامح كرين بتتغير وبتقلب عليهم بوش مرعب، بتقول لهم أنا معرفكوش وحاسة إن ده كمين. اسكت يا لوي، خليني أجربه وأشوف طعمه. رجالتها بيدوقوا الصنف وبيأكدوا إنه فرز أول. كرين بتسأل فرانكلين جايب البضاعة دي منين، والمسدس في وشه. فرانكلين ما بيتهزش لحظة، دقات قلبه سريعة بس صوته ثابت. بيقول لها إن البضاعة تخص راجل تقيل قوي في السوق وهو مجرد دليفري، لو اشترت الكمية كلها النهاردة هيجيب كيلو كمان بكرة، بس لو قتلته هتلاقي فرقة قتلة بتدور عليها عشان تجيب حق الراجل الكبير. كرين بتفكر ثواني، بتوزن كلامه وبعدين بتنزل سلاحها. وفي لحظة فرانكلين بيمسك أول فلوس حقيقية في حياته. المسدس اللي كان في وشه خلاه يدرك حقيقة مرة، لو ما بقاش قوي هيفضل طول عمره فريسة. شهوة القوة بتتزرع في عقله ويعرقه، وهو بيبص لرزمة الفلوس في إيده بيبتسم ابتسامة خبيثة. ما كانش يعرف إن الفلوس بتيجي بالسهولة دي. فكرة مجنونة بتضرب في دماغه. بيرجع للتاجر الكبير اللي بيموله، بس بيلاقي التاجر في ورطة. واحد من رجالته جرب السدير المضروب وبيموت، لازم يروح مستشفى، بس السواق مرعوب من البوليس. فرانكلين بيستغل اللحظة وبيطرح عرض جريء، اديني 2 كيلو كمان وانا هوصل الواد ده للمستشفى سليم. التاجر بيلمح في الواد ده ذكاء وصياعة فبيوافق، ولو نجح هيفتح له خط توريد من العيار التقيل. التاجر بيحفز فرانكلين يقول ايه للبوليس لو اتسأل، بس فرانكلين ما بيسمعش، هو متربي في الشارع وحافظ اللعبة. بيدوس بنزين لأقصى سرعة، بيوصل المستشفى، بيرمي الواد المضروب على الباب وبيطير. ما بيهموش الواد عاش ولا مات، المهم انه كسب الصفقة. الزعيم بينبهر بفرانكلين اكتر. الواد الجريء ده بيفكره بشبابه، بيقول له عاش، سوق بالراحة وما تعملش حادثة عشان لو عملت مش هشوف فلوسي جاني. هنا بقى فرانكلين حط رجله على اول السلم. بس تفتكروا الشارع هيسيبه يكبر بهدوء؟ لو مندمج مع الحكاية اخبط اللايك المتين عشان نكمل الغوص في العالم المظلم ده. بالليل فرانكلين بيرجع لكرين عشان يكملوا شغل بما انهم اتعاملوا سوا قبل كده. الصفقة بتتم بسلام، بس فرانكلين ما كانش فاهم انه كده دخل في منطقة نفوذ ناس تانية. زبونة تقيلة زي كرين اكيد ليها موردين تانيين، ولما فرانكلين كل من رزقهم مستحيل الناس دي تسكت. وهو بيركب عربيته عشان يروح، عربية صغيرة بتلزق في ظهره فجأة، وقبل ما يلحق يهرب بوكس غشيم بينزل يطربق وشه على الارض. بيضربوه بلا رحمة وبيقلبوه في كل الفلوس اللي شقي فيها، ولما فرانكلين بيحاول يقاوم بيطلعوا عليه سلاح، وقبل ما يمشوا بيسرقوا عربيته اللي بيعشقها. في اللحظة دي فرانكلين بيحس بعجز وقهر بيحرقوا دمه. بيحلف في سره انه في يوم من الايام هيبني امبراطوريته الخاصة هنا. بيروح لبار كرين يطلب حمايتها، بس هي بترفض تتدخل تماما وبتديله درس عمره ما هينساه. قبل ما تكون قوي كفاية ما تسرقش زباين غيرك. كرين كانت متوقعة اللي حصل له، والدرس ده بيبقى دستور فرانكلين في حياته اللي جاية. قبل ما يمشي كرين بتقول له ان اللي ضربوه اسمهم ليني وراي راي، وبشوية سؤال هيوصل لهم بسهولة. تاني يوم فرانكلين بيقابل صاحبه الانتيم ليون وبيسأله لو يعرف حد بتاع عضلات. ليون بيقول له الناس دي مش صعب تلاقيها بس غاليين. بس فرانكلين مفيش قدامه حل غير انه يرجع فلوسه. بيروحوا لبلطجي في منطقتهم اسمه كارفيل. كارفيل بيلاقيها سبوبة سهلة وبيوافق فورا، ولما بيعرف ان الهدف ليني وراي راي بياخدهم دغري على بيت ليني. فرانكلين بيسأل هما الاتنين عايشين هنا؟ كارفيل بيرد
لا ليني بس. طب وايش عرفك ان الفلوس هنا؟ كارفيل بيقول له ثق فيا. ليني هو اللي ماسك الكاش وراي راي مجرد صبي. واضح ان الشغلانه دي محتاجه واحد صايع وخبير. اول ما بيوصلوا الباب كارفيل بيسحب مسدسه عشان يخلص الحوار باعنف واسرع طريقه، بس فرانكلين بيتكتم على الحيطه فجاه. يا ليني افتح الباب، انا جايب لك الواد ده. اول ما ليني بيفتح الباب كارفيل بيهجم بيكسره ويدخل. التلاته بيكتفوا ليني ويربطوه في الارض. كارفيل بيرفع مضرب بيسبول عشان يكسر عظمه، بس فرانكلين بيوقفه وبيحاول يستجوبه بطريقته، بس ليني بيبصله باستهزاء ومش معبره. في اللحظه دي راي بيخبط على الباب فجاه، بيكتموا بق ليني بسرعه عشان يتجنبوا المشاكل. راي بيفتكر معلمه مش موجود، بيستنى شويه وبعدين بيمشي. هنا كارفيل بيجيب اخره وبيقرر يتعامل بطريقته اللي ما فيهاش رحمه. صراحات ليني بتزلزل المكان. في النهايه بيلاقوا الفلوس المسروقه، بس اول ما كارفيل بيشوف الرزم الطمع بيعميه. بيقرر ياخد الفلوس كلها لنفسه وبيتجاهل وجود فرانكلين وليون تماما. فرانكلين بيصرخ كارفيل استنى دي فلوسي. كارفيل بيبتسم له بسخريه، بياخد الفلوس وبيخرج بكل برود. فرانكلين واقف بيتفرج في قهر وصمت، عاجز انه يرد، وبيشوف شقاه بيتسرق منه للمره التانيه. فرانكلين بيرجع البيت بيشرب عشان ينسى القهر. الضرب على القفا كذا مره بدأ ينشف قلبه. بيطلب من خاله سلاح. مرات خاله بتجري تجيب له واحد فورا، بس الخال بيوقفها وبيبص في عين فرانكلين وبيقول له جمله للتاريخ: اول ما تشيل سلاح لازم تكون مستعد تستخدمه، لو سحبته وترددت نتيجتك حاجه واحده، هتموت. فرانكلين بيفهم تحذير خاله، بس هو مقرر يغير قدره مهما كان الثمن، وبكده بيستلم اول سلاح في حياته. ومن اليوم ده بيبدأ يتحول للشخص اللي كل هيخاف منه ويحترمه. تاني يوم فرانكلين وليون بيروحوا منطقة كارفيل عشان يرجعوا حقهم، بس أول ما بيدخلوا بيكتشفوا إن كارفيل اشترى عربية جديدة بفلوسهم. فرانكلين دمه بيغلي، بيسحب سلاحه وبيقتحم البيت، بس قبل ما يضربوا نار بيلاقوا كارفيل مرمي على الأرض فاقد الوعي، قضى الليلة كلها سكران بفلوسهم. فرانكلين بياخد العربية الجديدة وبيسوقها لتاجر المخدرات عشان يسدد ديونه، بس التاجر أنصح من إنه يقبلها، ومع ذلك ما بيعاقبش فرانكلين، بالعكس بيقول له ارجع اشتغل وجيب لي فلوسي كاش. وقبل ما يمشوا بيديلهم كوريك وبيأمرهم يخلصوا من كارفيل اللي مرمي في شنطة العربية ورا. لازم يدفنوه في عمق الصحراء عشان ديابة الجبل ما تنبسش جثته. فرانكلين كان عايز يعمل فلوس بس ما كانش متخيل انه هيتجرجر لمستنقع الدم ده. بيسوقوا لقلب الصحراء بعيد عن المدينة، بس فجأة أصوات بتطلع من الشنطة. كارفيل فاق، دي أول مرة يتعاملوا مع موقف مرعب زي ده، والتوتر بياكل أعصابهم. فرانكلين بيعلي الكاسيت على الآخر عشان يهدي أعصابه، بس كارفيل بيبدأ يرفص ويكسر في الكنبة اللي ورا. ليون بيتوتر، بيسحب المسدس وبيضرب نار بعشوائية. الرصاصة بتطيش والموضوع بيبوظ أكتر. كارفيل بيكسر العربية بيزقهم وبيطلع يجري. فرانكلين وليون مفيش قدامهم غير إنهم يستنوه يظهر عشان يمسكوه، بس لما بينزلوا يدوروا بيلاقوا جثته اختفت. بيمشوا ورا نقط الدم على العشب لحد ما بيلاقوه مستخبي ورا عمود. فرانكلين بيقرب والسلاح في إيده. في اللحظة دي كارفيل بيندم على اليوم اللي اتولد فيه، بيترجاه يسيبه يعيش عشان خاطر أمه العجوزة وعياله. فرانكلين بيتردد وبيقرر يعفو عنه، بس ليون ما بيترددش وبيخلص عليه. بعد ما بيرجعوا فرانكلين بيبيع عربية كارفيل وموتوسيكله الخاص، وأخيرا بيجمع الفلوس اللي اتسرقت منه وبيروح يسددها لدريكسلر. الموقف ده بيكبره قوي في عين التاجر. دريكسلر بيعرض عليه بضاعة تانية، بس فرانكلين بيقول له أنا مش محتاج، أنا طلعت بره اللعبة شكرا. دريكسلر ما بيتفاجئش بس بيحبط شوية، بيقول له عموما أنت صمت أكتر ما كنت متوقع، مش أي حد مبني للشغلانة دي. فرانكلين بيخرج من القصر واثق في نفسه، بس هل يقدر يخرج من اللعبة بالسهولة دي؟ في اليوم ده خال فرانكلين عامل حفلة والكل متجمع. ليون بيجيب معاه شريك محتمل عشان يوسعوا الشغل، بس فرانكلين قافل الباب وبيقول له إنه عايز يعيش في سلام ومش عايز مشاكل. بس بتحصل حاجة بتقلب كيان فرانكلين وتغير تفكيره للأبد. خاله بيضرب صواريخ احتفال بالغلط على السطح، وفي ثواني البوليس بيوصل. حد بلغ عن ضرب نار في البيت. الكل بيحاول يفهم الضابط الأبيض إنها مجرد ألعاب نارية، بس الضابط متكبر وعايز يفرض سيطرته. فرانكلين دمه حامي ما بيستحملش غطرسة الضابط، والنتيجة إنه بينضرب ضرب مبرح. اللحظة دي بتزرع قناعة مرعبة في دماغ فرانكلين: لما بتبقى طيب الأشرار بيدوسوا عليك، ولما بتبقى شرير الطيبين بيحكموا عليك. بيحس بظلم الدنيا وبيحلف إنه هيكون أشرس وأقسى إنسان على وش الأرض. الليلة دي غيرت مسار حياته للأبد. بعد العلقة فرانكلين قاعد مع رجالته على السطح بيفكر في هدوء، بيقول لهم بكرة هتيجوا معايا نستلم بضاعة، أنا بحبكم يا رجالة. تاني يوم التلاتة بيستلموا 4 كيلو من التاجر، بس لما بيروحوا لكرين بتقول لهم هتاخد 2 كيلو بس. فرانكلين بيستغرب، دي بضاعة فرز أول. كرين بتفهمه إنه لو عايز يعمل فلوس بجد لازم يفتح أسواق جديدة. المربع هنا ليه آخر، ولو احتكر السوق كله
كله هيتقتل. فرانكلين بيسألها ده تحذير؟ بترد دي نبوءة. فرانكلين بيفهم الحقيقة، هو لسه مش قوي كفاية. بيحلف انه هيبني شبكة توزيع خاصة بيه وياخد حتة من التورتة. بيروح لخاله عشان يتناقشوا في التوسع، بس خاله بيحكي له قصة تخوف. من 18 شهر شوية شباب سمر سرقوا عربية نقل مليانة كوكايين، بس العربية كانت بتاعة المكسيكيين. النتيجة كانت بحور دم. الحادثة دي خلت الخال يبعد عن المخدرات، بس فرانكلين رافض يفضل صغير. مرات خاله بتفهمه وبتنصحه يروح لواحد اسمه نيش. فرانكلين وخاله بيروحوا لنيش، والخال بيطلب منه يشرح لفرانكلين خطورة السوق عشان يتراجع. نيش بيفهمه ان المكسيكيين هم اللي حاكمين اللعبة، ناس ما بترحمش، واي محاولة للتوسع لازم تعدي عليهم، وده انتحار رسمي. بس كل ده ما بيهز الشعرة في دماغ فرانكلين. تاني يوم بيرجع لنيش بيطلب منه عنوان المكسيكيين. نيش بيشوف اصراره فبيديله 3 نصايح بتوع الخلاصة. في الدنيا دي بتجيلك 3 هدايا، اللي امك بتعلمهولك، واللي الدنيا بتعلمهولك، والفرص اللي بتجيلك بعدين. اول 2 مش باختيارك، بس التالتة مستقبلك انت اللي بتحدده. بما ان فرانكلين مش هيتراجع، نيش بيديله العنوان، وما كانش متخيل ان العيل العنيد ده هيرعب العالم السفلي كله في يوم من الايام. فرانكلين الشاب الاسمر اللي مصمم يبني امبراطوريته بيدخل بعربيته قلب عرين المكسيكيين، بس من اول لحظة رجالتهم عينيهم عليه، ملامحهم كلها غدر. فرانكلين بيتوتر وبيكذب انه تايه ودخل غلط. بيحاول يسوق ويمشي، بس في ثانية بيسحبوه من العربية، بيثبتوها على الكبوت ويفتشوا فيه. بيلاقوا كيس كوكايين صغير في جيبه، بيشكوا فيه وبيعتبروه جاسوس، وبينقلوا فيه ضرب مميت. وقبل ما يسحبوه لجوه عشان يخلصوا عليه، راجل غريب بيتدخل. الراجل ده شريك للمكسيكيين وبيشفع لفرانكلين عشان سنه الصغير، وبسببه فرانكلين بيفلت من الموت. وقبل ما يمشي الراجل بيحذره ما يرجعش هنا تاني، وما يعرفش ان العيل اللي انقذه النهارده هيبقى كابوس العالم الاجرامي بكره. بعد ما بيرجع فرانكلين بيكلم 2 من اعز اصحابه عشان يدوروا على زباين جداد. ال3 بيسوقوا 7 ساعات لاوكلاند عشان يقابلوا قريب كيفن. المنطقه هناك مليانه عصابات موتوسيكلات عاملين فيها شبيحه، بس فرانكلين عينه بتلمع. الناس دي بالنسبه له عباره عن رزن فلوس ماشيه على الارض. قريب كيفن بيرحب بيهم، بس الزبون بيتاخر فبيستنوا. اصحابه بيضيعوا وقته وبيهزروا، بس فرانكلين مش مهتم. بياخد جنب لوحده وبيكتشف فرصه عمره. بيدخل مبنى مهجور، بيطلع المقر القديم لحزب الفهود السود اللي ابوه كان شغال فيه. الذكريات بتهجم عليه وبتنادي عليه واحده ست كانهم يعرفوا بعض من سنين. بتوريه نوع جديد ونقي جدا من الكوكايين عمره ما شافه. حاسه البيزنس بتشتغل فورا. بياخدوها للناس اللي بتوزع. بيسالهم ليه بيبيعوه برخص التراب. بيقولوا له احنا بنبيعه بس ملناش دعوه بالتفاصيل. فرانكلين بيطلع رزمه فلوس وبيشتري الكميه كلها بشرط واحد، ودوني للمخترع. بياخدوه للي اخترع الصنف ده. فرانكلين بيتكلم معاه دغري، بيقول له انه عايز يبقى غني زيه، ولو علمه الصنعه هيخلي منتجه يلف العالم. ولاي فنان او مخترع انه يشوف شغله بيغزو العالم ده حلم مش اي حد يحققه. فرانكلين لعب على الوتر الحساس والمخترع بيوافق فورا. وبسبب المقابله دي فرانكلين اللي كان عيل تايه حط اساس امبراطوريته بقوه. تاني يوم اصحابه بيشتكوا انهم استنوا طول الليل وهو اختفى. ما بيردش عليهم، بس بيوريهم الكنز اللي جابه. بيسالوه ايه ده؟ بيرد بكل ثقه ده مستقبلنا. رحله اوكلاند بتجيب ارباح خياليه. فرانكلين بيتاكد ان الغنى ما بقاش حلم، ده بقى في متناول الايد. الشاب الاسمر لقى الخلطه السحريه للصنف الجديد. اصحابه بيسالوه هنبدا نبيع امتى؟ بس فرانكلين بيعلن خطه بتطير برج من دماغهم. احنا مش هنبيع، احنا هنوزع ببلاش. بما ان مفيش حد في مدينتهم يعرف الصنف ده، الخطوه الاولى انهم ينشروا الخبر. ليون وكيفن بينفذوا الخطه وبينزلوا الشارع يوزعوا عينات مجانيه. واحده ست بتقرب، كيفن بيديها عينه تجربها وبيقول لها تنشر الخبر. وفرانكلين مش قاعد فاضي، عارف ان خاله ليه نفوذ في مجتمعه، فبيديله عينه يجربها بس بشرط صارم، مفيش بيع لبيض ولا مكسيكيين. الخال بيتصدم، الواد ده عايز يدمر ولاد جلده، بس فرانكلين بيوعده لو اشتغلوا في المربع بتاعهم بس هيعملوا ارقام خياليه كل شهر. الارقام بتزغلل عين الخال ومراته وبيوافقوا فورا. كل حاجه ماشيه زي الساعه. بالليل فرانكلين بيروح الحديقه يتابع التوزيع. ليون طالع عينه طول اليوم بيوزع ببلاش ومخنوق، ولما فرانكلين بيهزر معاه بيشيط. ليون بيشتكي ان فرانكلين ما بيعملش حاجه وبياخد اكبر نسبه. فرانكلين بيرد بحزم ان كل ده بفضل تعبه ومخاطرته، وبيرمي رزمه فلوس في وش ليون. الصبر حلو وبيبعد المشاكل، بس الشباب بتوع اليومين دول ما بيرحموش. تديله صباعك ياكلوا دراعك. الخناقه بتكبر وبيضربوا بعض، وكيفن بيحجز بينهم بالعافيه. فرانكلين بيقول لليون انهم قاعدين على منجم ذهب وهو بيتخانق على تفاهات. ليون بيركب راسه وبيمشوا هما الاتنين في قمه الغضب. تاني يوم فرانكلين بياخد كيفن للحديقه عشان يشوفوا النتيجه. اول ما بيوصلوا بيلاقوا الناس اللي اخدت العينات امبارح واقفين طوابير مستنيين يشتروا باي ثمن. هنا فرانكلين بيتاكد ان حلمه ببناء منطقته بقى واقع. بعد يوم بيع تقيل فرانكلين بيعمل فلوس كتير وبيرجع البيت عشان يصنع كميه جديده، بس اول ما بيوصل بيتفاجئ بدمار في الحوش وليون مرمي على الارض غرقان في دمه. ليون بيقول له ان ليني هو اللي عمل فيه كده. فرانكلين بيطلب الاسعاف فورا، ولما بيرجع ليون بيفكروا
ويخبي البضاعة. فرانكلين بيتجمد مكانه، نسي أهم حاجة، طالما في واحد مضروب نار البوليس أكيد هيطب. فرانكلين بيجري زي المجنون جوه البيت، بيلم كل البضاعة في شنطة ظهره وبيطلع يجري ومش لاقي مكان يخبيها. بيلمح شباك جيرانهم مفتوح، بينط ويخبي الشنطة في دولابهم ويرجع بسرعة يطمن على ليون. في حد اتجرأ ولمس أخوه. فرانكلين بيحلف إن ليني هيدفع الثمن. بيروح دغري لكرين وبيديها أمر تجيب له راي الاجتماع فورا. كرين بتتصدم من نبرته ومش فاهمة ليه تنفذ أوامره. بيقول لها إنه لو جاب راي هيورد لها صنف أنظف وأقوى بكتير. الكلمة دي بتخليها تبلع ريقها وتفكر. المشهد بيقطع على فرانكلين قاعد مع راي في مطعم. راي مش فاهم هو عايزه ليه، وبيبرر إن فرانكلين هو اللي بدأ وضرب ليني وكسر بيته، فهل انتقام ليني مش منطقي؟ فرانكلين بيشاور على جرح في راسه وبيقول له لو ما كنتوش هجمتوا عليا الأول ما كانش كل ده حصل، وبيرمي له قنبلة. جاري ضابط شرطة وشاف 2 بيحوموا حوالين البيت وعايزني اتعرف عليهم. راي بيترعب، مش عايز يشم ريحة السجن، وبيسأل فرانكلين انت عاوز ايه بالظبط؟ انت جايبني عشان نتكلم؟ لا مش كلام. امال احنا هنا ليه؟ عشان البيزنس، لاننا احنا الاتنين بنحب نفس الحاجة، الفلوس. بعد المقابلة راي بيخرج من المطعم وهو تايه، يا ترى فرانكلين قال له ايه؟ فرانكلين بيبص لترابيزة مليانة فلوس وبيبتسم. دي كانت القدرة حقيقية للصنف الجديد، نص ترابيزة فلوس في يوم واحد بس. الفلوس كترت، بس حتى بين العيلة الحساب بيجمع. خاله بيسأله عن نسبته في الأرباح، فرانكلين بيقترح 10%، الخال بيطمع ويقول 40 وبعدين 20، بيوصلوا في النهاية ل 25%، وفرانكلين بيوافق ويقول له دي عيلتي. إمبراطورية فرانكلين بتكبر بسرعة، بس أمه بتواجه مشكلة في شغلها وبترفض رئيستها تكتب لها جواب توصية. فرانكلين بيطلع رزمة فلوس ببرود وبيقول لها ترتاح، الفلوس بقت أكتر حاجة متوفرة عندهم. بيرجع أوضته بيلم حاجته ومستعد يكرس حياته كلها لإمبراطوريته. بدايته ما كانتش مثالية، بس طموحه كان مرعب. في اليوم ده بيروح لدراكسلر عشان ياخد بضاعة، شراكتهم ماشية كويس، بس الخال بيشتكي من السعر وبيطلب خصم. الكلمة دي بتعصب دراكسلر وبيقول له لازم أفكرك مين البوس هنا، وبيرفع السعر أكتر. فرانكلين عارف دماغه والمقاومة ملهاش لازمة. بعد ما بيمشوا الخال بيقترح يراقبوا دراكسلر 3 أيام ويوصلوا للمورد الأصلي ويشتروا منه أرخص. فرانكلين ما بيربش وبيمشي، بيروح يطمن على ليون اللي لسه طالع من المستشفى ومحتاج راحة، وعشان يسرعوا الإنتاج بيأجروا بيت كامل للمصنع والمخزن. وهم بيبصوا على البيت بتجيله رسالة من راي الخطة نجحت. بيروحوا المكان سري، بتوصل عربية بينزل منها راي، بيفتحوا الشنطة وبيسحبوا ليني الراجل اللي كان هيموت ليون. ليني بيشوف فرانكلين وبيعرف ان دي النهاية، بيشتم راي وبيقول له يا خاين. هل ده كفاية؟ لا مش كفاية، لازم اتأكد ان الموضوع ده مش هيطلع بره. بعد كل اللي مر بيه قلب فرانكلين اتحول لحجر. بيرمي رزمة فلوس لراي وبيقول له الشغل معايا معناه انك مش هتشيل هم الفلوس طول عمرك، بس لازم اعرف انت محل ثقة ولا لا. بعد العرض المغري ده ملامح راي بتتحول لجمود، بيمسك السكينة من الارض بس بيتردد لحظة التنفيذ. فرانكلين بيسحب مسدسه ويحطه قدامه امر واقع، مفيش تراجع. تحت الضغط راي بيخلص على الراجل اللي كان زعيمه في يوم من الايام. ده تمن اللي يفكر يلعب معايا. الليلة دي فرانكلين كشف عن قوته الحقيقية لأول مرة، ومن اللحظة دي حتة من المدينة بقت ملكه باسمه. ومع نهاية الموسم الأول عصابة فرانكلين أخيرا ماشية زي الساعة، وكل واحد عارف دوره. وهم مريحين عربية حلويات بتركن في نص منطقتهم، البياع بيتريق عليهم، معاك فلوس يا واد انت وهو؟ مفيش حاجة ببلاش، شوية عيال شحاتة. فرانكلين بيبصله بثبات وبيقول له إياك تلمس عربيتك، من هنا ورايح كل ما تعدي من الشارع ده تقف، أي حاجة العيال دي تعوزها تديها لهم وأنا اللي هحاسب. وبكده بيقف الموسم الأول على إعلان سيطرة فرانكلين الكاملة. الشارع ملوش كتالوج والضعيف فيه ملوش دية. فرانكلين بدأ كعيل طيب عايز يعيش، وانتهى كابوس مرعب لكل اللي حاولوا يكسروه. السلطة مش دايما بتيجي من العضلات، أحيانا بتيجي من القدرة على إنك تدوس على قلبك. تفتكروا فرانكلين صح إنه يتحول للوحش ده عشان ينجو، ولا كان في طريق تاني؟ هستنى رأيكم في التعليقات. لو عجبك تلخيصنا المليان تفاصيل اخبط اللايك المتين واشترك في القناة عشان يوصلك الموسم التاني وكل جديد. سلام.